كيف بتروح لعندها بلا ما تقلي؟ مجنون انت؟ ايه جنيت جنيت. الجنون ضرب الكل. ما تجننيني، قولي لي لوين رايحة؟ ليش هجنون وليش عم تتصرف هيك؟ هيدي المعركة بدي اربحها لو شو ما بدها تكلفني، وما حدا رح يخلص منه. مغروم فيكي، حاطك براسه. بدي اجبرها تجي لعندي زحف، بدي تحبني وتتجوزني بغصب من دعس رقبتها. لأنه ناصر إذا اعترف بالحقيقة رح يوقعه. إذا ما اعترف بشي كارثة. ايه والقبضاي هو بضاين للآخر. برداني أنا. بعدك زعلان مني؟ يوميا بعد الأخبار على MTV.